شوفوا ترى نعسان وشايف الديك ارنب. نعساني. مشان هيك اليوم عندنا ترند خفيف لطيف حتى ما تقولوا انه سحبنا عليكم، لذلك عين عمك نحن ما سحبنا، عم نسلك لكم الامور تمام. سلكونا الامور. كم like؟ 30,000 like. يسعد دينك، منيح حكيت. وزمانك مشترك بالقناه، ضروري جدا انك تشترك بالقناه وتفعل جرس التنبيهات، لانه اذا ما اشتركت بهي القناه يا حبيبي رح تندم. ليش؟ لانه هلا حاليا انا طلعت لك بالمقترح، ولا تشوفني هلا هيك بدون اي محتوى حاليا، بس ردة فعل فيك تفوت وتعمل لفه بالقناه، والله العظيم في فيديوهات هادفه. فحاليا حطوا like لهذا الفيديو وخلونا نفوت. ايش هلا انت جايبني على فيديو انا مالي عارفه والله ولا انا عارفان. اسمعوا، في غنيه اسمها انا قلبي دق دق دق. المهم هذا الترند عليه حاليا صار 142 الف فيديو، ما شاء الله الشعب ما قصر، وكثير عالم عملت فيديوهات على هذا الصوت. وبصراحه كل اللي عملوا فيديوهات على هذا الصوت عم بيلمحوا لشيء او عم بياكدوا شيء. تمام، نحن بدنا ايش نسوي؟ نقطع الشك باليقين. يسعد دينك، هات لك سلم عليك، سلم عليك. المهم خلونا نبلش. كل انا قلبي دق دق، انا حالي مش تمام يا حبيبي مش بنام. ضحى، ضحايا، بدك تفهمينا قلبك دق ولا بدك ترجعي لمكس؟ يعني هلكتونا دوختوني، يعني قلبي وشعر صدري يعني غضبانين عليكم. يعني انا كنت متوقع لكم انه ترجعوا ضحية، ارجعوا علي المصاريع والله ارجعوا، خلونا نعمل فيديو سفاح. ايه بعرض اختي والله لا يطلع فيديو، لا يطلع فيديو، بالاخص انا معلم مسرب قبل انه هدول الشخصيتين حيرجعوا لبعض، بس والله خذوها مني، ها خذوها من هالدقن، هدول الشخصيتين رح يرجعوا لبعض. احا تيمار، انا بعرف هالقد طولك والله طولتي صارت بلحة. ايوه تيمار تمر بلحة. والله النكتة تعبانة. معلش يعني نعسانين. انا حالي مش تمام يا حبيبي مش بنام. المطرب مشكوك بامره، عم بيعطي اهات غير يعني مناسبه لشاب، الاه تبعت الشاب. ما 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 ما. وعندنا اهات اسلاميه. ايوه اهات اسلاميه عادي، بدك تنامي خدي حب النوم. النكتة التعبانة. والله لازم نحس فيهم، والله ما بناموا، والله لازم نحس فيهم، لازم. انا قلبي دق دق، انا حالي مش تمام. شوفوا بسملة من النوع الشخصيات يلي بحس انه بتتصنع القوة ولكن ما قوية، يعني بتحسوا البنت crunchy، مو ايش كان غير ال crunchy؟ وافل، عرفتوه هيك يعني. إيه bro، هي كلها طولها متر و20، منين بدها تقوى؟ هلا طولها، هلا حرفيا هلا شباب. اذا زعلتي وتهددي اهلك انك تنطي من فوق الدرج. لا والله ليك عم نمزح. هاي اذا عصبت غطيها بالسطل وبيمشي الحال. يا حبيبي مش بنام. كمان خدي حب النوم. والله انا اللي راح انام، اقسم بالله عيوني بلش يعملوا هيك. مبدئيا بسملة مشروع TikToker ناجح عن جد، بيطلع منك شيء على التيك توك، البنت عندها 10 مليون. كفاية خوف من المجتمع، الأغنية مش حلوة. كل انا قلبي دق دق، انا حالي مش تمام. اخوي شيبو حاول تنام باوقات الفراغ عن جد، او جرب ترسم بيطلع معك ابداع. نعسني يا زلمه جد والله. في زبده بالموضوع ولكن البراد مقفول. يا ايش الصنة اللي عم تطلع بالفيديو يا يا خدو يا خدو. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لا كبران نور مار عن جد يا جماعة. مين ملاحظ؟ شو برجكم؟ برجي الحمل 10/4 إذا حابب تهديني شيء. انا قلبي دق دق، انا حالي مش تمام يا حبيبي. شوفوا نور مار رغم انه كبر وصار واعي، ولكن اللغة التعبيرية تبعيته لساتها قوية ما شاء الله عليه، لساته محافظ على الرونق تبعه. انا بعتبره مشروع TikToker ناجح، عنده 15 مليون. يا جماعة أي حدا عم يمرق هون بهذا الفيديو لا تؤاخذني على أي كلمة عم تطلع مني، والله العظيم نعسان. أنا حالي مش تمام يا حبيبي مش بنام. هلا سؤال، ليش ال TikToker كلياتهم هي بس هيك شو مسوى يخرب دياركم؟ شو هيك تبع العينين عشان شلون بتدبلوا عيونكم؟ أنا قلبي لك زهرية زهرت وكبرت. ان شاء الله صارت مزهرية. أنا قلبي دق دق، أنا حالي مش تمام بدي اسالك سؤال، اثناء باب الحارة انا كنت ختيار وقت الجزء يلي انت طلعتي فيه، حرفيا انا كنت ختيار، شلون صرتي اكبر مني؟ ايش ال glitch يلي عملتيه حتى صرتي اكبر مني؟ baking powder خيو، baking powder عم يشتغل شغله. وشلون عملتي glitch؟ لا تضحك عشان ما حدا يفهم. وشلون عملتي glitch انه ضليتي cute؟ انا حالي خدي حبة النوم. حسي بيا يا جميل. شوف هلا صح انه عيونها مثل درخيش الفلافل، مثل عيوني وامر من عيوني، ولكن شوفوا عندها الهدب هذا، هدبه طويل. هلا بغض النظر انه تركيب ما بيطلع لك مع هدابي، رموشي اطول من رموشك. حسي بيا. زهرية يعني فليتي امها على الغنية، خلص ترند 10 ثواني، مشينا ام الليلة، فليتيها 4 دقائق. انت كل ده انا هذا تحمس هذا. هذا اسمه قلة حياة وقلة أدب، ما بعرف عن يعني التيك توك إلى أين؟ قلبي دق دق، انا حالي مش تمام. عليك يا خداع يا كلب، حسيت غدرني. والله. أن راك نطحة هيك ما راح أكمل لك الفيديو، مشروع TikToker فاشل. انت كل ده انا قلبي انت ايه ده؟ انا مو شغلتي قيم مكياج ولا بفهم فيه، تمام؟ ابدا، انا اللي بعرفهم بالمكياج المناكير والحمراء، حلو، يسعد دينك. والظل. الظل اللي هو ال contour. يا بنت بس انا بعرف الحمرة على التم. حمرتك ليش على شواربك لهون؟ حركات تحمير الشوارب معلش مبطلة، خلص تمك صغير من الله، خلص خليه صغير. ما له داعي. تاني مرة اشتري كنزة كاملة. دق دق، انا حالي مش تمام. 0 من 10 عشان تعرف تشتري نص كنزة. تستاهلي. انت كل ده انا قلبي ابو تحسها بتضوي بالعتمة. ما شاء الله بيضة صح. إذا ناقصنا ring light فاضي. دق دق، انا حالي مش تمام يا حبيبي مش بنام. يا زلمة بسم الله ما شاء الله، لا تطلعوا على التيك توك والله، حفاظا عليكم كذا هيك يعني، حفاظا علينا نحن كمان. تخاف طعمية مجدرة تتشرك. انت كل ده انا قلبي دق دق، انا حالي مش تمام يا حبيبي مش بنام. عادي اصلا ما حلوة اساسا، كلها مكياج وفلاتر، تمام؟ ما شغلتنا نقيم، قيم الفيديو، الفيديو ما حلو. انت كل ده يا خطو يا خطو هيك يا خطو. الله. انا قلبي دق دق، انا حالي مش تمام. اول شيء الكل يكتب ما شاء الله. يا جماعة عن جد لا تصوروا اولادكم، الاولاد يعني كيف بدي اقول لكم مثل العود الاخضر، اي شيء بيأثر عليهم، لا تحطوا اولادكم، عيون العالم ما بترحم، يلي بيصيب بالعين هي بتكون عين المحبة، تمام؟ حتى لو كانت من سنين كلبه. اسمعوا يعني لا تصور، لا, لا كان تصور. عيونه زرق لما كان صغير. اي والله مش صابون طلعوا. العين اخذت حقها من الحجر، يعني في عالم بحسره انه انا هي هذا الشيء اللي بدي وصله، ليكم ما شاء الله. حبيبي مش بنام. هي هيك شو هي هي حركة. خبزة وكلها. هي حركة هي تبع الاولاد هيك اللي بيعملوها. خطيرة هاي الحركة والله هي كثير تبع خطيرة. النم نم. انت كل ده. ايش بدك؟ ايش بدك؟ انا قلبي دق دق، انا حالي مش تمام يا حبيبي مش بنام. خدي حبة نوم. قوم نام انت. طب ليه هيك عم تعمل؟ حسي بيا يا جميل. احلى شيء بالفيديو الهودي اللي لبستيه، انا عيني بالهودي، اذا قادرة توصلي لي اياه بدفع حقه قد ما كان حقه، شكرا مشكورة، تصلحي انك تكوني مشروع TikToker. انت كل ده انا قلبي دق دق، انا حالي مش تمام. ايش قصة الاشاعات يلي عم تطلع عنك انت يا بنت؟ انت وعن اوسي، ايش قصتها؟ بدكم اعمل لكم فيديو عن الاشاعات ونقطع الشك باليقين؟ عن جد اذا بدكم والله هذا الفيديو اذا بيوصل 20,000 like خلال 24 ساعة بينزل فيديو اشاعات عنهم قبل راس السنة، الاشاعات، وبقطع لكم الشك باليقين وبتعرفوا انا واصل تمام، يعني بجيب لكم الاخبار المضمونة. انت كل ده انا قلبي دق. خدي حبة نوم. صارت بيض جدا بيض عيون. انت كل ده انا قلبي دق دق، انا حالي مش تمام. شوفوا بس بحسها كثير قوية هاي البنت، والله عن جد بحسها كثير قوية. حبيبي مش بنام. حسي بيا يا جميل. تصلحي تكوني مشروع تيك توكر، ما راح نزيد ونعيد. شوفوا انا يعني ليكم، انا بالنسبة للاطفال نوعا ما بحب هيك انه اعطي عليهم زيادة عن اللزوم، بحسهم انه هيك ما بيتحملوا، بحسهم انه قابضين حالهم زيادة عن اللزوم. الفرق بيناتنا على فكرة بس مجرد ارقام، بس ما بعرف العالم تكون قابضه حالها زيادة عن اللزوم. ايه هيك صار الجدل انه على اساس مشاكل وهيك. ده كل ده انا. طب ما حكينا اذا في عرس لا تعزموهم اثنيناتهم، واذا في ترند مصر يصوروا اثنيناتهم. لازم يا اخي. صحيح، ان شاء الله الف مبروك، ان شاء الله ان شاء الله الف مبروك. شوفوا في شغله كثير ضايقتني والله العظيم، الا وهو فستان بيسان اسماعيل، انه عم بتقلد نارين ومدري ايش. يا جماعة انا كنت بدي اعمل فيديو عن الموضوع لانه كثير ضايقني الموضوع، يعني هذا تخريب فرحه. هلا بغض النظر انه دقه بدقة وان زدت لزاد السقه يعني ايش هذا؟ متنبي متنبي بس. شوفوا راح اختصر لكم هاي القصة كلياتها. هذا الفستان او هاي القماشة، بالاحرى هاي القماشة ترند، ما ضل حدا ما لبسها، من مريم فارس لهي تبع اللي بيضحكني لمدري مين، سيرين عبد النور، يعني ما ضل حدا ما لبسه لهذا الطقم، لهذا لهي القماشة. تمام، هاي القماشة ترند يا جماعة، يعني مثل وقت نزلت الهيبة كل الشباب صاروا هيك دقنن ايوه حالقين صفر، كمان ترند الحلاقة ترند، هاي القماشة ترند، البنات ما بيحسنوا بيعملوا دقنهم، بيحطوا فستان، يعني جماعة متكلفين والله العظيم، عيب عليكم. بتعرف شغله للصراحة انا كنت متوقع انه الفيديو تبع الخطبة تبع بيسان يكون اضعف بكتير. ما في والله تقليد. كثير قوي، كثير قوي الفيديو. شو؟ مدفوع فيه. وغير هيك فيديو بيسان ما فيه تقليد، يعني نارين الفيديو تبعها على الاسطوح، هي على البحر، يعني كل شيء متناقض عم بيعملوه إيه، لفوا الجماعة. الكاميرا بس. قلبي دق دق، انا حالي مش تمام يا حبيبي مش بنام. قلوب الكاميرا بسرعة، خدوا حب النوم وعلى النوم. ده كل ده انا قلبي دق. ايش في انس؟ ايش في؟ حاسك خليت اما انس. ايه مثل الحمايل المدودة من هون لهون. بس ليك انت ملاحظ لي شغله، شوفوا ليكو انا يلي ملاحظة، انا بحكي هيك ما انا فارقه معي ابدا، لا فارقه معي محبة حدا ولا شيء، اللي بده يحبني يحبني مثل ما انا، ما بده يحبني مثل ما انا انت الخسران. عن جد ما بنصح اي حدا يكسب عداوتي. اعلن الحرب على 50 YouTuber. ليش بحسهم انس ولين، هي اسمها لين، ما هي البنت واختها وانس، يعني بحسهم صاروا حزب لوحدهم. تمام، صاروا يعملوا هيك، عرفتوا؟ فهذا الفريق ضد هذا شلة شلة. ايه يعني انه ليش هيك بتقلبوا الموازين، تقلبوا الامور ماني فاهم. يلا تصلحوا مشروع YouTuber، مو YouTuber، TikToker، بس انه ليش هيك بتقلبوا الموازين، تقلبوا الامور؟ يا اما ولعوها، تمام، ما بحب انا شم ولا تدوق، ما بحب. يا ولعوها نخلو ننزل. ايوه، نحط اصبعتنا بالموضوع، نشعللها بزيادة، ما نخليها تطفي ابدا. يا اما خلص كل واحد يقعد على نصته. شوفوا انا بالنسبة لإلي لحد هون حسيت حالي انه طفحت من هذا الترند. عن جد صرت عم حس بالاونه الاخيرة ما عاد في انه الهدف من المحتوى زي زمان، تمام ابدا والله العظيم. يعني صرت حس انه المحتوى كلياته بصراحة، لا حدا يزعل مني، صرت شايف المحتوى العربي عبارة عن انه صور فيديو، نزل الفيديو، قبض عليه مصاري. هذا الشيء عم بيألمني من جوا. لذلك من منبري هذا يعلن مع الراوي لول انه نحن مستمرين بتقديم المحتوى الهادف. ايوه، والمنفعه والنصيحة في كل فيديو. نصيحة هذا الفيديو، قد ما كان جرحك كبير تخطى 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 تخطى، ما تفرجي ضعفك قدام اي بني ادم، وحتى ان كان بحركات الكيد. والكيد خلق للبنات مو للشباب. الشاب خلص انت الله خلقك انسان صلب، خليك صلب، خليك. هذا الشيء اللي تعبني انا، انه انسان صلب يا اخي، عندي مشاعر، انا دا اعبر. شفتين ليه تركتي يا كلبه؟ انا دا اعبر عن رايي، دا اعبر. لذلك مثل ما قلت لكم خففوا لنا من شغله انه هذا الفريق ضد هذا الفريق مدري ايش، هاي شغلات الكيد. اصنعوا لنا محتوى ما نستفاد يا اخي، نقعد نضحك افاده خلص. لا لا نستفاد، نستفاد. غسلنا ايدنا. اذا عجبك هذا الفيديو ما تنسى تحط like واشتراك وشارك هذا الفيديو لكل رفقاتك، ما تنسى تتابعنا على حساباتنا بالانستغرام، راح تلاقيهم هون او بتلاقي الروابط تحت بالوصف. اذا عندك حساب على سناب شات راح يطلع قدام وجهه لهاد هون، صور الشاشة وتعال ضيفني، او بتلاقي الرابط كمان تحت بالوصف. شوفونا فيديوهات جديدة ان شاء الله. اذا بدك قلب على تعليقك بس اكتب قلبي دق دق. بتشوفونا فيديوهات جديدة ان شاء الله. بحبكم كثير. سلام.